الصين بنات واحد الشلال صناعي ضخم، ولكن شنو السر؟ هاد الواجهة المقوسة ماشي نافورة عادية، هذا راه حائط هيدروليك متحكم فيه. الماء كيسيل بواحد ال couche رقيقة ومنتظمة فوق واحد السطح منقوش مصمم باش يوزع الصبيب débit بالتساوي، ولتحت واحد الحوض مدور كيجمع الماء ومع واحد النظام ديال الضخ كيدور في حلقة مغلقة باش ما يطيحش الماء ولا تكون ارتدادات. كلشي كيعتمد على ال gravité الجاذبية وخشونة هذاك السطح وال dynamique bien sûr ديال السوائل. اللي كتشوفوا هنا هو واحد الهندسة حضارية في مستوى كبير وزوين، l'hydraulique، design paramétrique، وتدبير ديال l'énergie ديال الطاقة، وزيد عليهم الامان ديال الناس اللي كاينين تما. يعني الصوت l'acoustique محسوب، الصبيب débit مضبوط، والصيانه كاينه. يعني هاد الستار ديال الماء محسوب بالمليمتر ومفكر فيه من قبل ومن بعد تحقق في الواقع. كي جاكم هاد الشيء؟